البحر، يلا يا ماما هموت واروح البحر. بحر ايه ده يا بنتي؟ ده الجو بره الشمس حر رعد برق جو يا لهوي. بحر ايه؟ مفيش بحر يا ماما. طيب ممكن نحط صنبولوكة بتاع الشمس ده، على الأقل هيحمي جسمنا. مفيش صنبلوك. صنبلوك ده ب300 جنيه. أجيب منين يا أختي 300 جنيه؟ 300 جنيه إيه ده يا ماما؟ ده 100 جنيه بس. 100 جنيه ولا 100 يا أختي ولا 50 مش كفاية. الشاطئ يا أختي بقى ب50 جنيه وخلوه. في واحد صغير بعرفه بكام يا ماما؟ بكام يا أختي؟ ب20 جنيه. لا أنا حلفت ما أنا طالعة ولا رايحة نادي ولا أجيب صنبلوك ولا بلوك. أنا أصلا ما بحبش البلوكات. أنا طول عمري عايشة في العمارة، ما بحبش البلوكات ولا سنينها يا أختي.